شلونك تشيك؟ صباح الخير. في الجمعة طلعت صوته، كانت صوته مو عم بطلع، صارت تطلع. منو هن؟ جماعة حوثي. جماعة حوثي صارت زلم، يعني هو كل عمره بمسح تيزو بحجرة، تواليت ما عنده، ما بعرف يستخدم حنفية، شواربه داخل خراطيس خراطيس في تمه، عرفتي؟ قاعد يحكي على أحمد شرع، قاعد يحكي على دولته، على الحكومة السورية. والله انت وين كنتي قاعدة لما كانت ايران عم بقصف الشعب السوري؟ له لما قامت خرامنئي عم بقصف الشعب السوري، انت وين كنتي؟ اسمعي هالفيديو. طبعا ما بش احقر ولا انذل ولا ارذل ولا اديث من الاخوان السوري في العالم كله وفي التاريخ كله. خرجوا الان يحتفلوا على خبر نشره ترامب ونشره وسائل الاعلام الامريكيه عن مقتل الامام الخامنئي. تخيلوا بيحتفلوا والاسرائيلي على بعد امتار من. ما راح اكمل لك الفيديو، حوج حوج، لانه انا قرفتي، عرفتي؟ قرفتي من شوربه شلون داخله خراطيس في تمه، وهو القاعد لاجئ الله العليم باي بلد قاعد لاجئ. والله اذا وينك جماعتنا كمشتك لعبي تيزك فشك. انت وحدة زبولة طالعة من اليمن، اهل اليمن رجول احلى رجول، لازم يحطوا تيزك فشك، لازم عبي تيزك فشك، عرفتي؟ انت مونك يمني، انت وحدة لوجئ جاية من ايران، دفشتك جماعة خامنئي، ساعتك هوية يمنية، صرتي يمنية. اهل اليمن ما هيك جماعتنا، جماعتنا full option، عرفتي؟ بس انت مسحي بتيزك حجرة، عرفتي؟ ما عارفة شتفي، طلعتي صرتي زلمة، صرتي تحكي عن جماعة سوريا. سوريا كل عالم له فضل عليها، عرفتي؟ سوريا مفضل على كل العالم، على كل العالم سوريا مفضل.